طلبية للزبونة. أخذت لوشن من Victoria's Secret Pink بريحة الفانيلا، وكمان أخذت لوشن بريحة مية الورد، وكمان أخذت زبدة جسم بريحة جوز الهند، وكمان كريم إيدين من EOS بريحة اللافندر. إن شاء الله تعجبك الطلبية حبيبتي.